عليكم ورحمة الله. هذا أول فيديو غادي يكون خاص بالبارتي ديال الجبر اللي غادي نحاولو نشوفو فيه الكور ديال لي ماتريس. دونك ابار على لي ديفينيسيون ديال لي ماتريس، ملي كتمشي كتقلب على شنو كتعني هاد الماتريس. الماتريس غادي يقولك هو واحد الطابلو فيه بعض الأعداد، ولكن هادوك الأعداد وبما أنه طابلو ما كاينينش بيناتهم دوك لي كولون و لي لين، يعني ما نسطرش. الوغ اون جينيرال لي ماتريس حنا غنديرو ديفينيسيون ديالنا بسيطه، هي عباره على واحد بين قوسين. هاد بين قوسين وسط منها شي اعداد، مثلا كتلقاها مكتوبه جوج، هنا ثلاثة، هنا ربعة، مثلا خمسة، تسعود، ناقص واحد، جوج، صفر، ثلاثة. دونك هادي كتسمى ماتريس. دونك كما كتلاحظوا هو ماتريس كما قلت لكم هو واحد الطابلو فيه واحد العدد معين ديال لي لين، واحد العدد معين ديال لي كولون. دونك هادي ماتريس. عاوتاني كنلقاو ماتريس عاوتاني على شكل اخر، كنلقى مثلا بحال هكا جوج، صفر، واحد، ثلاثة. ما كيهمونيش انا الاعداد اللي كاينين الوسط كثر ما كيهمني لي ديمونسيون ديال هاد الماتريس ولي ديمونسيون ديال هاد الماتريس، اولا عاوتاني لي ديمونسيون ديال هاد الماتريس. مثلا درنا واحد، جوج، صفر، واحد، ربعة، واحد. دونك هادو كلهم دي ماتريس. دونك راه عباره على طابلو، ولكن هاد الطابلو دوك الخطوطه يعني اللي غادي يقسموا ليه لي لين مع لي كولون ما كاينينش. شكون اللي كيبين لي هنا لي لين مع لي كولون؟ هما لي فالور. دونك بالنسبه لهاد الماتريس هادي بطبيعه الحال غادي نسميو مثلا ماتريس ا، هادي غتسمى ماتريس بي، وهادي غادي تسمى ماتريس سي. دونك هاد الماتريس هادي شحال فيها من سطر، يعني شحال من لين؟ فيها واحد، جوج، ثلاثة. دونك غنسميوها ماتريس ا وغنديروه كثلاثة. شحال فيها من سطر، يعني شحال فيها من كولون؟ واحد. شحال فيها من عمود؟ واحد، جوج، ثلاثة. دونك هاد لا ماتريس الا درنا حداها ا ثلاثة ثلاثة شنو كتعني؟ ان لي ديمونسيون ديالها يعني الابعاد ديالها هما ثلاثة ثلاثة. مثلا لا ماتريس بي شحال فيها مثلا من لين؟ دونك عقلوا معايا كون كنبداو بلي لين هما الاولين، شحال فيها من لين؟ فيها جوج. وشحال فيها من كولون؟ فيها جوج. مزيان. لي ماتريس اللي كيكون فيهم عندهم نفس الاعداد تاع لي لين مع نفس الاعداد تاع لي كولون عندهم واحد السميه، لا ماتريس سي عاوتاني. دونك هادي شحال فيها من سطر؟ فيها واحد، جوج، ثلاثة. وشحال فيها من كولون؟ جوج. دونك سي 32. دونك تخوا الاولى، العدد الاولى اللي صار كيرمز العدد لي لين، والعدد الاخر كيرمز العدد ديال لي كولون. دونك هادو باغمي نوع من انواع تاع لي ماتريس. غنلقاو مثلا نوع اخر كيكون كله لين، كتلقى مثلا واحد، جوج، ربعة. اولا كتلقى واحد الماتريس اخرى عاوتاني كلها كولون، كتلقى واحد، صفر، جوج. دونك هادو راه عباره على دي ماتريس. حنا بيان سور على حساب الشابيتر ولا شنو غادي نخدمو في هاد الكور تاع لي ماتريس، غادي نحاولو نخدمو اكثر حاجه هما لي زوبيراسيون. يعني فاش كتلقى ماتريس زائد ماتريس، ماتريس ناقص ماتريس، غنشوفو عاوتاني الكونسيبت ديال ديتيرمينو، غنشوفو الكونسيبت ديال كوماتريس وديال لانفيرس. دونك تقريبا هادو هما لي ماتريس، هادو هما لي شابيتر اللي عندكم بالنسبه للكور ديال لي ماتريس. هون كيف ما كتشوفوا معايا عندنا دابا جوج ديال لي ماتريس. الوغ اول حاجه ممكن ولا كيخصني نكون عارفه هما لي ديمونسيون ديال هاد لا ماتريس وهاد لا ماتريس. لي ديمونسيون هو شحال عندنا من لين هنايا. دونك عندنا واحد، جوج. شحال من كولون؟ جوج. دونك لي ديمونسيون ديال هادي جوج جوج. الا كان عدد لي لين كيساوي عدد لي كولون فهاد لا ماتريس كتسمى ماتريس كاري. عقلوا على عافاكم كل ماتريس الا كان عندها نفس عدد لي لين مع نفس عدد لي كولون كتسمى ماتريس كاري اوردر. اش من اوردر ولا اش من ديمونسيون اللي هو جوج فوا جوج. هذه كذلك كتسمى ماتريس كاري. لي ديمونسيون ديالها هما جوج فوا جوج. جوج هو عدد لي لين، جوج العدد لي كولون. دونك اول حاجه ممكن نكونوا مطالبين باش اننا نعرفوها كما قلنا هما لي زوبيراسيون ولا الديسكريبسيون بعدا تاع هاد الماتريس. دونك هاد الماتريس كتكون من ربعه ديال الاعداد. الوغ الا سولك الا قال لك ا واحد، جوج، دونك باش نتفاهموا مزيان كو هاد لا ماتريس هادي سميتها نمسح هادي، هاد لا ماتريس هي ماتريس ا، والاعداد اللي وسط منها راه عندها غيكون عندهم رموز. دونك العدد الاول غنسميوه ا صغير، العدد الثاني حتى هذا ا، هذا ا، هذا ا. ولكن باش غادي نفرق بيناتهم كو هذا العدد الاول في اش من لين جا في اللين الاول. دونك في هذه الحاله غادي خصنا نبينو اللين اللي جا فيه. دونك غادي نديرو واحد. اش من الكولون؟ الكولون الاول دونك ا واحد واحد. باغ كونطخ هادي كتسمى ا واحد جوج، هادي ا جوج واحد، هادي ا جوج جوج. يعني اشنو كتعني مثلا هاد ا جوج جوج اللي هي طبيعة الحال راه هي ربعة. كو ربعة الديبلاسمون ديالو ولا المركز ديالها فين جا؟
جا في السطر الثاني. دونك ها السطر الاول ها السطر الثاني مزيان. واش من الكولون الاول الكولون الثاني مزيان. مثلا الا سولنا على هاد ثلاثة شنو هو المركز ديالها، دونك هادي بما ان بي غنديرو بي صغيرة، دونك بي في اش من لين. دونك عقلوا معايا ديما كنبداو بلي لين هما الاولين. دونك واحد جوج دونك جات في اللين الثاني، وفي اش من كولون واحد جوج دونك جات في الكولون الاول. دونك بي 21 راه هي رقم 3. هذه من جهه. من جهه اخرى كما قلت لكم هو كاين لي زوبيراسيون على لي ماتريس. مثلا لا ماتريس ا زائد لا ماتريس بي. مزيان. شنو غادي نديرو لهاد الماتريس ا زائد الماتريس بي؟ دونك نعاودو نكتبو لا ماتريس ا صفر واحد جوج ربعة زائد لا ماتريس بي اللي هي واحد خمسة ثلاثة جوج. من أحسن العمليات سوا البلوس سوا الموان كما كتلاحظوا راهم كيف كيف. دونك سوا البلوس سوا الموان الخارج غادي يكون ساهل. علاش؟ العدد اللي كاين هنا كتزيدوا على العدد اللي كاين. دونك صفر زائد واحد يعني كناخد ليهم نفس البلاصة، ماشي بحال الضرب عنده عملية بوحدة. دونك صفر زائد واحد هي واحد. مثلا العدد اللي كاين هنا واحد، وهاد واحد في نفس البلاصة بالنسبة للماتريس بي شنو كاين؟ خمسة. دونك واحد زائد خمسة هي ستة. هنا إذا شنو كاين عندنا؟ جوج زائد ثلاثة هي خمسة، جوج زائد ربعة هي ستة. دونك واحد الملاحظة مهمة بالنسبة للماتريس أ لي ديمونسيون ديالها هما جوج جوج مزيان. والماتريس بي شنو هما لي ديمونسيون ديالها هما جوج جوج. سوا الجمع سوا اللين راه الا ما كانش نفس لي ديمونسيون عند الماتريس الاولى مع نفس لي ديمونسيون تاع الماتريس الثانيه راه ما يمكن يتجمعوا ما يمكن يتناقصوا. علاش؟ تخيل معايا مثلا عندنا ماتريس ا ياك دايره بحال هكا واحد جوج، وعندنا ماتريس بي دايره بحال هكا واحد جوج. مثلا هاد الماتريس ا شنو هما لي ديمونسيون ديالها؟ شحال فيها من لين؟ فيها جوج تاع لي لين. وشحال من كولون؟ واحد. داكور. هاد الماتريس هادي شحال فيها طبيعه الحال من لين؟ فيها واحد. شحال فيها من كولون؟ غادي نعتبرو جوج. الا بغيت نجمع هادي مع هادي كي غادي ندير ليها؟ دونك هاهي نكتبها مثلا هنا واحد جوج زائد واحد جوج. هاد العدد البلاصه ديالو ما كاينش شي عدد هنا اخر، جوج حتى هي ما كاينش بلاصه. دونك باش نجمع اولا نقص لي ماتريس مع بعضياتهم خاص يكون عندهم نفس لي ديمونسيون، يعني عندهم نفس لي لين نفس لي كولون. اخر غادي نشوفوه هو الكونسيبت ديال لا ديتيرمينون. شنو كنقصدوا بالديتيرمينون ديال واحد الماتريس؟ بطبيعه الحال قبل ما نشوفوا الديتيرمينون كما كتلاحظوا فانا خدام بالماتريس فقط بالنوع السامبل. شنو هو النوع السامبل؟ هو فيها غير واحد جوج ديال الاعداد. مازال من بعد غادي نشوفوا الماتريس اللي كيكون فيها ثلاثه ديال الاعداد. هذه كتكون شويه ماشي كومبليكي وانما غير فيها واحد شويه ديال الخدمه. دونك هاد لا ماتريس هذه لي ديمونسيون ديالها طبيعه الحال هما جوج جوج. دونك لو ديتيرمينون ديال هاد لا ماتريس دونك كنرمزو ليه ب تي او تي. دونك لو ديتيرمينون ديال ا. لو ديتيرمينون بالعربيه طبيعه الحال هو المحدده، راه ديجا جو بونس كنتو قريتو في الهندسه الفضائيه في الباك. دونك الديتيرمينون ديال لا ماتريس ا كيف داير؟ ساهل. هدف هذا ناقص هدف هذا. دونك جوج فوا ربعة ناقص ثلاثة فوا واحد. الوغ لا ماتريس ا مكتوبه على هذا الشكل، عندي مثلا ا بي سي دي. دونك فاش كيقولوا لنا عطيونا الديتيرمينون ديال هاد لا ماتريس، دونك الديتيرمينون غادي يكون هو ا فوا دي ناقص بي فوا سي. وكنعاود كو هاد الديتيرمينون كنحسبوه فقط بالنسبه لهاد لا ماتريس كاري جوج فوا جوج، يعني فيها جوج تاع لين جوج تاع لي كولون. مثلا عندنا ماتريس اخرى بي للاعداد ديالها مثلا جوج ثلاثة صفر جوج. دونك شنو غيكون الديتيرمينون ديال هاد لا ماتريس؟ غندير هذا في هذا، جوج في جوج هي ربعة ناقص ثلاثة في صفر هي صفر. دونك إتيكال كاتر. هادي تا هي حسبوها جوج في ربعة تمنية، تمنية ناقص ثلاثة هي خمسة. دونك دابا شلنا لي كومبوزون اولا دي زيليمون بساط ديال لا ماتريس اللي فيها جوج تاع لي لين جوج تاع لي كولون. دابا غادي نشوفوا واحد شويه تاع لي زوبيراسيون كو ديجا درنا بلوس. نشوفوا دابا الضرب. الا بينا نضربوا ماتريس في ماتريس. اخوان لاحظوا معايا عندنا هنا جوج ديال لي ماتريس، لا ماتريس ا لا ماتريس بي. الوغ كبدايه ممكن اننا يطلبوا منا مثلا نحسبوا البرودوي ديال لا ماتريس ا بي
مثلا A بلس B، وغادي يطلبوا منا مثلا A ناقص B، يطلبوا منا مثلا ديتيرمينون ديال A، ديتيرمينون تاع لا ماتريس B، بطبيعة الحال A فوا B، ونفيريفيو واش A فوا B يعني لا ماتريس A فوا B كتساوي لا ماتريس B فوا A. دونك هاد العناصر ضروري منهم خصنا نكونو عارفينهم. دونك الجواب ديالنا كيف غادي يكون بطبيعة الحال A زائد B ساهلة. دونك عندنا لا ماتريس A جوج صفر واحد ثلاثة، نزيدو على لا ماتريس B اللي هي واحد جوج جوج ثلاثة اتيكال. واش لا ماتريس الاولى عند لي ديمونسيون ديالها هما جوج لي لين جوج تاع لي كولون، الماتريس الثانيه حتى هي فيها جوج تاع لين جوج تاع لي كولون، دونك بوسيبل انني نجمعهم ونقسم بعضياتهم. دونك جوج زائد واحد ثلاثة، هنا صفر زائد جوج جوج، واحد زائد جوج ثلاثة، ثلاثة زائد ثلاثة ستة. مزيان. بالنسبة للماتريس A ناقص B، دونك نعاود جوج صفر واحد ثلاثة نقسم على الماتريس B اللي هي واحد جوج جوج ثلاثة اتيكال. نفس القضية كيف ما بالنسبة للجمع هو نفس الأمر بالنسبة للناقص. جوج ناقص واحد هي واحد، صفر ناقص جوج هي ناقص جوج، واحد ناقص جوج هي ناقص واحد، ثلاثة ناقص ثلاثة هي صفر. دونك أ زائد بي أ ناقص بي ساهلة. نجيو دابا للديتيرمينون تاع لا ماتريس أ. دونك الديتيرمينون تاع لا ماتريس أ هي لا ماتريس أ، دونك هو هذا في هذا ناقص هذا في هذا. يلاه درنا دابا جوج في ثلاثة هي ستة، ستة ناقص صفر دونك هي ستة. الديتيرمينون بالنسبة للماتريس بي باش نبينها واحد شوية، دونك هي واحد في ثلاثة ناقص جوج فوا جوج، ثلاثة ناقص ربعة جوبونس هي ناقص واحد. دونك كتبنا الديتيرمينون أ الديتيرمينون ديال بي. دابا كيجي أهم عملية اللي هي لا ماتريس أ فوا بي، ونبينو واش أ فوا بي كتساوي بي فوا أ. هنايا راه نسيت ما قلت لكم كل ماتريس أ بلس بي راه هي لا ماتريس بي بلس أ، يعني واخا تبدل من بلاصة راه يبقى نفس الخارج. هنايا أ ناقص بي بطبيعة الحال راه ماشي هي بي ناقص أ، حيت واحد ناقص جوج ماشي هي جوج ناقص واحد، أما واحد زائد جوج راه هي جوج زائد واحد. دابا غادي نهضرو على أ فوا بي. بالنسبة للماتريس أ فوا بي خصكم تنتبهوا معاه مزيان. هنا خصك ترد البال شكون الأول اللي كاين اللي بدا. دونك قال لك أ فوا بي، دونك شكون اللي سابق هي لا ماتريس أ. دونك ناخد ديك لا ماتريس أ هاهي جوج صفر واحد ثلاثة. شكون هي لا ماتريس الثانية اللي جات هنا؟ هي بي. ديما ديك لا ماتريس الثانية اللي جات هي الثانية كنديروها الفوق. دونك غنضطر نمسح هادشي باش نلقاو اسباس فين نكتبو. دونك كنتمنى ان هادشي اللي درنا دابا يكون مفهوم. دونك نكملو. لا ماتريس اللي غادي نضربو فيها غادي نحطها هنا الفوق. هادي نورمالمون البروف راه ماشي كتجاوب ليه بحال هكا، البروف كتعطي الريزلت نيشان، غير حنا كنحاولو نبسطو الطريقة ديال الحساب. لا ماتريس بي اعداد ديالها هما واحد جوج جوج ثلاثة. مزيان. بطبيعة الحال الخارج راه هو عبارة على واحد الماتريس حتى هو. دونك ماتريس فوا ماتريس راه غادي يعطيني طبيعة الحال ماتريس. هذيك الماتريس اللي غادي تخرج هي هذه اللي غتكون هنا لتحت. مي لاحظوا شنو غادي ندير، غادي نصغر الخط دونك كما كتلاحظوا هنا غادي يخرجوا لي شي اعداد. مي شكون هما دوك الاعداد؟ لاحظوا معايا علاش هنايا درت هاد الخانه، ولا شكون هو هاد الكارو. هاد الكارو هو التقاطع ديال هاد الكولون مع هاد ليلين. داكوغ. دونك شنو غادي ندير باش نعرف العدد اللي غادي يكون هنا؟ غناخد العدد الاول في العدد الاول زائد العدد الثاني في العدد الثاني. دونك لا ماتريس الاولى اولا هاد السطر هذا شكون هو العدد الاول فيه؟ هو جوج. والكولون هذا شكون هو العدد الاول اللي فيه؟ هو واحد. دونك جوج في واحد هي جوج. مزيان. زائد العدد الثاني هنا شكون هو؟ هو صفر. والعدد الثاني هنا هو جوج. صفر في جوج هو زيرو. دونك غتبقى لي فقط جوج. هنا عاوتاني شنو غادي نديرو؟ هاد الخانة هادي ولا العدد اللي غيكون هنا هو عبارة على التقاطع. دونك كما كتلاحظوا
هو التقاطع تاع اللين الاول هاد جوج اعداد مع جوج اعداد. شكون هو العدد الاول هنا؟ هو جوج. والعدد الاول هنايا شكون هو عاوتاني؟ هو جوج. دونك جوج في جوج 4. مزيان. زائد العدد الثاني في العدد الثاني 0 في 3 هي 0. دونك هنا كتبقى لنا فقط 4. وراه غادي نعاود نبين هنا كي درنا لها. هنا عاوتاني الإخوان التقاطع ديال هذا مع ديال هذا. دونك 1 في 1 زائد 3 في جوج. دونك 3 في جوج 6 و1 هي 7. هنا كذلك جوج هانتوما العدد الأول في العدد الأول كما كتلاحظوا التقاطع هك مع هك. عندك شويه يتلف ويعاود يرجع لهادي. دونك ديما هادو كنديرهم بخط صغير ولا كندير المسطره ولا ورقه كندرك بها باش ما نتلفش في الحساب. العدد الاول في العدد الاول. دونك واحد في جوج جوج زائد 3 في 3 3 في 3 9 وجوج هي 11. دونك باش نبينو الحساب كيفاش درنا ليه بطبيعه الحال جوج الاولى اللي لقينا شكون هي؟ لقينا من بعد 4 لقينا 7 ولقينا 11. باش نبينو اعداد منين جاو. دونك جوج الاولى اللي لقينا شكون هي؟ راه هي جوج في 1 زائد 0 فوا جوج. هاد 4 اللي لقينا دونك ترى غادي بالترتيب جوج في جوج زائد 0 في 3. 7 اللي لقينا هنايا هي 1 في 1 زائد العدد الثاني في العدد الثاني 3 في جوج. كتبقى شويه ديال التركيز ومع كثرة التمارين غادي تجيكم ساهلين ان شاء الله. العدد الرابع اللي هو 11 راه هو 1 في جوج زائد 3 في 3. دونك انا بحال هاد الحصه كنحاول نخدم غير على لا ماتريس اللي فيها جوج جوج. باقي الماتريس الحصه الجايه ولا الفيديو الجاي ان شاء الله غندير لا ماتريس اللي فيها 3 3. دونك حنا حسبنا ا فوا بي. دابا خصني نفيريفي واش ا فوا بي بصح كتساوي بي فوا ا. الاخوان غادي نحسبوا لا ماتريس بي فوا ا. دونك كما كتلاحظوا عاوتاني شكون هو الماتريس الاولى اللي ذكرات هي لا ماتريس بي. دونك هي الاولى كنبدا بها. دونك 1 جوج جوج 3. مزيان. لا ماتريس الثانيه غادي نديروها هنا فوق. هذه كنا غير ميثود ديال الحساب كتسهل عليا. لا ماتريس ا اعداد ديالها هما جوج 0 1 3. مزيان. لا ماتريس اللي هو البرودوي اللي هو الخارج غادي تكون هنايا. دابا غنحاول بلا ما ندير دوك السطوره باش تولفوا عليهم. دونك العدد الاول اللي غادي يكون هو التقاطع ديال السطر الاول مع الكولون الاول. العدد الاول شكون هو؟ واحد. واحد في جوج جوج. جوج في واحد جوج. دونك جوج زائد جوج هي 4. الا لاحظتوا قبيله نورمالمون شكون اللي كان العدد الاول؟ ما كانش هو 4. جو بونس كان هو جوج. الا باقي عاقل وي كان هو جوج. دابا لا ولا 4. العدد الثاني اللي غادي يكون هنا دونك واحد في 0 زائد جوج في 3 هي 6. دونك 6 كي درنا لها العدد الاول في هذا وهذا في هذا. ديما العدد الاول في الاول الثاني في الثاني. هنا عاوتاني الاخوان غندير العدد الاول شكون هو هنا جوج. وهاد البلاصه هي التقاطع ديال هاد البلاصه مع هاد البلاصه. العدد الاول قلنا جوج في جوج 4 زائد 3 في 1 هي 3. دونك 3 زائد 4 هي 7. هنا عاوتاني العدد الاول شكون هو جوج في 0 زائد 3 في 3 9. دونك هاد الاعداد الاخوان ما كانوش في الماتريس الاولى. بمعنى الاستنتاج اللي نقدر نستنتج دابا هو ا فوا بي كتخالف بي فوا ا. لكن ا زائد بي كتساوي بي زائد ا. وبالنسبه للناقص راه قلنا لا. قلنا كو ا ناقص بي راه ماشي هي بي ناقص ا. دونك الاخوان دابا شفنا البرودوي بالنسبه للبلوس بالنسبه للموا شفنا الضرب شفنا الديتيرمينون. باقي لنا واحد جوج ديال المسائل اللي هما ترونسبوزي اي لانفيرس. ترونسبوزي ديال ماتريس و لانفيرس ديال واحد لا ماتريس. واحد لا ماتريس اكس لي ديمونسيون ديالها جوج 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 ديال جوج ديال لي كولون. كيقدر يقول لك عطيني ترونسبوزي. ترونسبوزي الرمز ديالها كيف داير؟ يا اما تلقى البروف كيدير بريم او لا يقدر يدير بحال هكا اكس تي كتعني ترونسبوزي. ساهل. شنو كنديرو بالنسبه لا ماتريس ترونسبوزي؟ اول عمليه كيخصني ندير اولا كيخصني نكون عارف على الماتريس هو هذا الخط هذا اللي هو بحال العمود الفقري ديال لا ماتريس. هذا كيتسمى دياغونال. دونك لا ماتريس ترونسبوزي اشنا هو لي لين كيرجعوا لي كولون. كيفاش؟ دونك لا ماتريس حنا ديالنا مكتوبه على هذا الشكل
A B C D. داكوغ. حنا باش ما نتلفوش اشنو غادي نديرو؟ غادي نشد دياغونال نفيكسيه، يعني بحال كنغطيه ما كيتقاش. دونك لا ماتريس اكس ترونسبوزي كيف غادي تولي؟ هادو غيبقاو في بلاصتهم، يعني غادي تعاود تكتبهم، هي ا وتكتب دي، ولكن بي و سي غيتبادلوا البلايص. بي غتهبط هنا والسي غادي تطلع الفوق، دونك هنا غادي تولي بي وهنا غادي تولي سي. كيفاش ديك القضيه ديال ان لي لين كيوليو لي كولون؟ ساهله. نطبقوا هاد القاعده اللي درنا نطبقوها على هاد لا ماتريس هادي. دونك اكس ترونسبوزي ديالنا في هاد الحاله شنو قلنا؟ الدياغونال غيبقى هو دونك 1 و 4 في بلايصهم، جوج تولي في بلاصه 3 و3 تولي في بلاصه جوج. مزيان. انتبهوا معايا الاخوان، هنايا شكون اللي كان هنا كولون؟ 1 3. شوفوا كيف ولا لين، دونك لي كولون كيوليو لي لين. هاد الكولون الثاني ها كيف كان ها كيف ولا. دونك نتوما اختاروا يا اما تشد لي لين تقلبهم كولون، اولا نديرو هاد القاعده هكا وكنحافظ على الدياغونال وكنبدل الاخرين. دونك مساله وحده اللي بقات لي بالنسبه لهاد لا ماتريس ديال اوردر جوج فوا جوج، انا كنعاودها دابا كنخدموا على ماتريس جوج فوا جوج. الفيديو الجاي غنخدموا على لا ماتريس ديال 3 فوا 3 اللي كتكون طويله واحد شويه تبارك الله. بقات لينا دابا نحسبوا لانفيرس، يعني اكس حسبنا لها دابا ترونسبوزي ديالها، دابا خصنا نحسبوا اكس اس ناقص واحد. الاخوان اخر حاجه بقات لينا في هاد لا فيديو في هاد الحصه، عندي واحد لا ماتريس ا، الاعداد ديالها 1 3 2 4. مزيان. قالوا لنا نحسبوا ا اس ناقص واحد، يعني لانفيرس دون ماتريس. شنو هي القاعده ديال هادي؟ هي واحد، هو في الحقيقه كاين بزاف ديال القواعد، مي باش نشرح لكم شكون هي هاد ا اس ناقص واحد، ولا باش كنتاكد من بعد ما غادي تخرج بانها راه صحيحه. الحقيقه كو ا موان شنو هو؟ الا خدينا لا ماتريس ا ا موان غتعطينا لا ماتريس ايدونتيتي. المهم نحاول ما نكثرش عليكم، نوريكم بعدا كيفاش كنحسبوا لا ماتريس ا اس ناقص واحد ولا لانفيرس ديالها. دونك اول حاجه كنخصني نحسب واحد على ديتيرمينون. دونك واحد على ديتيرمينون نحسبوه هو الاول. الديتيرمينون ديال هاد لا ماتريس شنو هو؟ الديتيرمينون تاع الماتريس 1 في 4 ناقص 2 في 3. دونك 1 في 4 هو 4 ناقص 2 في 3 اللي هي 6. دونك 4 ناقص 6 هي ناقص 2. كنتمنى نكون ما غلطتش. فوا الكوماتريس ترونسبوزي. شنو هي الكوماتريس ترونسبوزي؟ لاحظوا معايا عفاكم مزيان. شنو كندير؟ كنشد الدياغونال، نعقلوا معايا عفاكم مزيان، كنشد الدياغونال اللي هو هاد 1 و 4 وكنقلب ليهم البلايص. كيفاش؟ 4 تولي الفوق و1 تولي لتحت. دونك نرجع الكولوغلاس اللي باش تبقى تبان لكم، يعني 4 تولي هنا و1 تولي هنايا. دونك هادي ليطاب الاولى. سي بون الاخوان، ليطاب الاولى قلنا هو ان 4 كتولي الفوق و1 تولي لتحت. مزيان. وهادو كنخليهم في بلايصهم، ولكن كندخل عليهم الموان، يعني كنقلب لهم الاشاره. هذه الاشاره ديالها كيف دايره؟ بطبيعه الحال كيف دايره الاشاره ديالها؟ الاشاره ديالها موجبه، دونك فغتولي سالبه. هذه هي الاشاره ديالها كيف دايره؟ موجبه، فغتولي سالبه. العكس، كون كانت هنا ناقص 2 غتولي هنا 2، كون كانت هنا ناقص 3 غادي تولي 3. نكملوا الحساب ديالنا حنايا ونشوفوا شنو غادي يخرج ليا في الاخر. دونك 1 على ناقص 2 راه هي ناقص 1 على 2. فواحد لا ماتريس جديده اللي هي 4 ناقص 2 ناقص 2 1. باردون، هنا راه عندي واحد الخطا، ماشي ناقص 2 هنا خصها تكون ناقص 3. ما رديتش ليها البال، دونك هنا خصها تكون ناقص 3. دونك قلبنا 1 و 4 قلبنا لهم البلايص، وناقص 2 مع ناقص 3 هما هاد الاعداد ودخلنا عليهم الاشاره ديال الموان. كما كتلاحظوا خرجتنا واحد الحاجه جديده، هو ماتريس مضروبه في عدد. انا قبيله بينت لكم غير ماتريس نو، راه حتى هذه سهله. كل عدد من هاد الماتريس غيضرب في هاد ناقص 1 على 2. دونك الخارج اشنو غادي يكون؟ 4 في ناقص 1 على 2 هي ناقص 2، ناقص 2 في ناقص 1 على 2 هي 1، ناقص 2 دونك هنا عاوتاني هي 1، وهنا ناقص 1 على 2. اشنا هي هادي راه هي ا اس ناقص 1. باش غادي نعرف دابا ان هاد لا ماتريس صحيحه، دونك نرجع نبين. كانت عندي لا ماتريس ا، ودابا ا جبدنا ا اس ناقص 1 اللي هي ناقص 2 1 1 ناقص 1 على 2.
الوغ الاخوان شكون اللي كيضمن لي بان هاد لا ماتريس صحيحه اولا شكون هي هاد لا ماتريس لانفيرس؟ دونك القاعده كتقول كلا خدينا لا ماتريس ا ضربنا في ا ناقص واحد غتعطيني واحد لا ماتريس سميتها اي اللي كتسمى لا ماتريس ايدونتيتي. شكون هي لا ماتريس ايدونتيتي؟ نرجع معاكم. لا ماتريس ا شنو هما لي ديمونسيون ديالها؟ جوج جوج. لا ماتريس الثانيه اللي هي اوس ناقص واحد لي ديمونسيون ديالها جوج جوج. واش الا ضربت هادي في هادي غتعطيني واحد لا ماتريس؟ وي، ولكن كيف دايره؟ دونك عقلوا معايا عفاكم. دونك لا ماتريس الاولى هي جوج فوا جوج ياك، جوج جوج. لا ماتريس الثانيه حتى هي جوج جوج. دونك الخارج كيف غيكون؟ سهله، كتمشي كتشد اول حاجه باش كتعرف ان واش ماتريس ممكن تضرب في ماتريس، خاص يكون نفس العدد تاع لي لين كيساوي نفس العدد ديال لي كولون. الا ما كانش راه ما يمكنش. دونك لا ماتريس اللي غتخرج عندنا هي جوج جوج. باردون هنا ما كاش خصني ندير هاد جوج، قلت لكم نفس العدد تاع لي لين في لا ماتريس الاولى ونفس العدد لي كولون تاع لا ماتريس الثانيه. شنو كيعني هادشي؟ تخيلوا معايا مثلا عندنا واحد لا ماتريس دايره بحال هكا، واحد جوج ثلاثة ربعة خمسة ستة. هاد لا ماتريس واش ممكن تضرب في هاد لا ماتريس مثلا واحد جوج ربعة جوج؟ واحد فاش بتضربها مثلا في هذا، دونك كيما كنقولوا حنا اللي الاولى في الكولون الاول، هذا في هذا، هذا في ما يمكنش. دونك الحل هاد لا ماتريس الاولى شحال فيها من عدد في ليلين؟ شحال فيها؟ فيها ثلاثة. لا ماتريس الثانيه الكولون ديالها شحال فيه من عدد؟ فيه جوج. دونك ما يمكنش، خاص يكونوا عندنا ثلاثه ديال الاعداد اللي بغينا نضربوا ماتريس في ماتريس. دونك هذه من ناحيه، وهادشي غادي نديطايو اكثر ملي غادي ندوزو للماتريس ديال ثلاثه. دونك هي اللي كيبانوا في هذيك الساعه الابعاد تاع لي ديمونسيون وكيفاش غادي يكون الخارج. دونك لا ماتريس ايدونتيتي شكون هي بالنسبه لنا؟ دونك نحيدو هادشي. لا ماتريس ايدونتيتي الاخوان هي واحد لا ماتريس فيها الوحدات والزيروات، يعني غتكون بحال هكا واحد زيرو زيرو واحد. لا ماتريس ايدونتيتي هي فيها الزيروات والدياغونال ديالها فيه غير الواحد. دونك هذه ايدونتيتي كتسمى مثلا اي 2، يعني فيها جوج ديال لي لين، جوج تاع لي كولون. كاينه واحد الماتريس اخرى عاوتاني اي 3. شكون هي هاد اي 3؟ هي اللي كيكون فيها ثلاثه ديال لي لين، ثلاثه لي كولون، كلشي فيه الزيروات الا الدياغونال، يعني كتكون على هاد الشكل واحد زيرو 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 واحد زيرو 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 واحد. كما كتلاحظوا الدياغونال هو الوحيد اللي فيه اعداد، وماشي اي اعداد، في اعداد فيه الوحدات. دونك هذه كتسمى ماتريس ايدونتيتي. دونك حنايا الا ضربنا هذه في هذه خاصها تعطينا بحال هاد لا ماتريس. الوغ نتاكدوا منها ونشوفوا شنو غادي يخرج لنا. دونك ناخذوا لا ماتريس الاولى اللي هي ا. دونك كيف درنا قبيله، لا ماتريس ا العدد ديالها واحد جوج ثلاثة ربعة. داكو. لا ماتريس الثانيه اللي هي ا أس ناقص واحد، ها هي ناقص جوج واحد واحد ناقص واحد على جوج. ونشوفوا الخارج كيف غادي يكون. دونك واحد في ناقص جوج، دونك باش نبينو هنا العدد غيكون عندي ا، هنا بي، هنا سي، هنا دي، باش كلشي يحاول يعرف كيفاش درنا الحساب. دونك ملي كنقول غيكون عندي ا و بي و سي و دي، في الحقيقة ا شنو خاصها تكون كتساوي على حسب القاعدة اللي يلاه كتبنا دابا؟ شنو كتبنا؟ ان ا في اوس ناقص واحد كتعطينا ماتريس ايدونتي، يعني خاص تكون واحد واحد زيرو زيرو، يعني ا خاصها تكون هي واحد، بي هي زيرو، سي هي زيرو و دي هي واحد. حنا نشوفو هادشي واش غادي يخرج. دونك ا كتساوي بي غتساوي سي غتساوي دي غتساوي. نحسبو ا. ا قلنا شنو هي؟ هي واحد في ناقص جوج، دونك هي ناقص جوج زائد شحال هادي؟ هنا غنضربو هادي في هادي. دونك واحد في ناقص جوج هي ناقص جوج، و جوج في واحد دونك زائد جوج. دونك ناقص جوج زائد جوج ربما كتعطينا زيرو، نورمالمون خاص تعطينا واحد. دونك جو بونس كاين عندنا شي خطأ فاش كنا. المهم نكملو الحساب ونتأكدو، بويسكو الا ما خرجتش راه عندنا شي خطأ. ندوزو لبي. دونك واحد في واحد زائد واحد في واحد زائد جوج في ناقص واحد على جوج، دونك هي ناقص جوج. دونك
ناقص جوج ناقص واحد. دونك شنو درنا؟ واحد في واحد زائد جوج في ناقص واحد على جوج، دونك هي ناقص واحد. واحد ناقص واحد بطبيعة الحال راه زيرو، تكون زيرو. دونك خصني نكتب الأعداد باش يبانو حسن. دونك نكتب الأعداد كاملين. دونك عندنا واحد في ناقص جوج زائد جوج في واحد. العدد بي هذا تكون عندنا واحد في واحد زائد جوج فوا ناقص واحد على جوج. بالنسبة للسي، ثلاثة في ناقص جوج، ثلاثة في ناقص جوج زائد ثلاثة في ناقص جوج زائد أربعة في واحد. دونك نتأكدو بالنسبة للسي، ثلاثة في ناقص جوج زائد ربعة في واحد. مزيان. بالنسبة للتي هي ثلاثة في واحد زائد ربعة ناقص واحد على جوج. كنتمنى ميكونش عندنا شي غلط في هاد لا ماتريس ا أس ناقص واحد فاش كنا كنحسبو قبيله. المهم نعاود نفيريفيو ونعاود نتأكد. دونك واحد في ناقص جوج هي ناقص جوج، ناقص جوج زائد جوج نورمالمون كتعطي زيرو، تعطينا واحد. نعاود نفيريفيو. واحد في واحد دونك واحد، جوج في ناقص واحد دونك هي زيرو، ثلاثة في ناقص جوج دونك هي ناقص ستة، ناقص ستة زائد ربعة راه هي ناقص جوج. دونك عندنا شي خطأ. ثلاثة في واحد هي ثلاثة، ناقص جوج هي واحد. دونك هاد لا ماتريس ا أس ناقص واحد عندنا فيها شي خطأ. غادي نعاود نمسح ونفيريفي واش هاد الخارج هو هذا ولا لا. دونك الاخوان عاودت الفيريفيكاسيون، لقيت راسي كنت داير غلط في الخارج ديال ديك ا أس ناقص واحد. دونك كيما كتلاحظوا معايا كو القاعده ديال لانفيرس ديال واحد الماتريس اللي عندها جوج تعليلين جوج تعليل كولون هي هذه، هي واحد على الديتيرمينون في الكوماتريس ترونسبوزي ديال ديك ا. دونك اول عمليه كنحسبوا الديتيرمينون، دونك كتكون هي واحد في ربعة ناقص ثلاثة في جوج طبيعة الحال اللي كتعطينا ناقص جوج. هذه العمليه الاولى. العمليه الثانيه نحسبوا الكوماتريس. الكوماتريس ترونسبوزي ديال ا شنو قلنا؟ بالنسبه لواحد وربعة غادي نقلبوا لهم البلايص. دونك واحد الا كانت فوق غتولي في بلاصه ربعة، وربعة اللي كانت تولي في بلاصه واحد، والاعداد الاخرين غيبقاو هما ولكن غادي نقلبوهم تولي عندنا ناقص جوج ناقص ثلاثة. يعني هنا كان موجب غيولي سالب، هنا كان موجب غيولي سالب. مزيان. العمليه الاخرى شنو هي؟ هو غادي نطبقوا القاعده مباشره. دونك واحد على الديتيرمينون، بما ان الديتيرمينون ناقص جوج فواحد على الديتيرمينون هي واحد على ناقص جوج فوا الكوماتريس ترونسبوزي كيف عندنا ربعة ناقص جوج ناقص ثلاثة ناقص واحد. دونك مني غنحسبو غادي تعطينا ناقص واحد على جوج في ربعة راه هي ناقص جوج، وناقص واحد على جوج في ناقص جوج راه هي واحد، ناقص واحد على جوج في ناقص ثلاثة هي ثلاثة على جوج، وناقص واحد على جوج في واحد هي واحد ناقص واحد على جوج. دونك دابا نقدروا نتأكدوا طبيعة الحال. كيفاش غادي نفيريفيو بان هادشي اللي خرج لينا صحيح؟ غنديروا القاعده اللي كنا خدامين بها قبيله. دونك ماتريس فوا ماتريس. الو غنديروا نفس الحاجه. دونك لا ماتريس الاولى كنبدلوا الكولور صحنا. دونك لا ماتريس الاولى شنو قلنا حنا القاعده باش كنعرف ان هادشي صحيح؟ خصني ندير ا فوا ا ناقص واحد كيعطيني لا ماتريس اي. شكون هي لا ماتريس اي؟ هي ليدونتيتي اللي كتعطينا واحد زيرو زيرو واحد. مزيان مني غلطنا باش نبينو كو راه الا ما خرجتش هاد لا ماتريس راه كاين شي خطا وكترجع تفيريفي، بويسكو كون ما كانش عندنا شي ميثود لفيريفيكاسيون ما كناش غنعرفو واش هادشي عندنا صحيح ولا لا. دونك لا ماتريس ا هي واحد جوج ثلاثة ربعة. لا ماتريس الاخرى اللي عندنا اللي هي اوس ناقص واحد هي ناقص جوج واحد ثلاثة على جوج. هنا عندنا ناقص واحد على جوج. دابا غادي نحسبو بشويه علينا ونشوفو الخارج اللي غادي يخرج. دونك هنا كما قلنا عندنا ا بي سي دي. دونك ا شنو غتساوي؟ هي واحد فوا ناقص جوج زائد
جوج فوا 3 على جوج. داكوغ. بي شنو غادي تعطينا عاوتاني؟ بي هي 1 فوا 1 زائد، دونك ندوي على بي، يعني الأول في الأول زائد الثاني في الثاني، جوج في ناقص 1 على جوج، جوج فوا ناقص 1 على جوج. بالنسبة ل سي هي 3 في ناقص جوج، 3 في ناقص جوج زائد 4 في 3 على جوج، 4 في 3 على جوج. دي دونك 3 في 1 زائد 4 وناقص 1 على جوج. شوفوا دابا الخارج، بطبيعة الحال جوج في 3 على جوج راه هي 3، و 3 إلا زدنا على ناقص جوج هي 1. 1 في 1 1، جوج في ناقص 1 على جوج راه هي ناقص 1، و 1 ناقص 1 هي 0. 3 في ناقص جوج هي ناقص 6، 4 في 3 12، و 12 على جوج هي 6، وناقص 6 زائد 6 هي 0. 3 في 1 3 زائد 4 في ناقص 1 على جوج هي ناقص جوج، و 3 ناقص جوج هي 1. دونك أ دابا غادي نعوضوهم بلي فالور ديالهم، لا بالنسبة ل أ لا بالنسبة ل بي لا بالنسبة ل سي لا بالنسبة ل دي. دونك أشحال خرجت لينا؟ 1 0 0 1. وهكا كنكونو سالينا بروميي بارتي من الكور تاع الجبر تاع لي ماتريس اللي خدمنا فيه بزاف ديال الحوايج، ولكن متعلقين فقط بهاد لا ماتريس اللي فيها جوج تاع لي لين جوج تاع لي كولون. الحصه الجايه ولا لا فيديو الجاي ان شاء الله غادي نشوفوا الماتريس اللي فيها 3.